السلام عليكم خوتنا، معكم GMP. على بالي بلي توحشتوا الفيديو في هذه la chaîne، كنا محبسين، بصح انا عاودنا ولينا خوتنا والعود احمد ان شاء الله. تسمى خوتنا لازم تفهموا على حاجه اللي هي دير abonner ودير j'aime خوك، partager فيديو مع صحابك وحبابك، plaisir bien sûr، ماشي بالسيف. لا علينا، ندخلوا في موضوع تاع اليوم. موضوع تاع اليوم جينا نحكي لكم على واش كاين، est-ce que نكون نوضحوا اذا كاين مشكل بين l'anonyme وفرقة البولو باز اللي منهم رياض وخوه MC بوي. Bon خوتنا، تبعوا الفيديو la fin باش تقدروا تفهموا. L'essentiel، شفنا رياض بولو باز و l'anonyme اسيدي في live معايا وين حلوا المشاكل تاعهم، وهذه غير البديه. انا تو غالبية قلت لكم تبعوا la fin. شفناهم في live، دوك راح نوريه لكم، نكملوا نروحوا نشوفوهم بعد نعاودوا. انا وش سال عليا؟ قولي انا وش سال عليا؟ قولي انا وش سال عليا؟ سال عليك انت présenter معايا الحراس صاحبي اللي طيحنا الحراس. Plaisir العزيز، ماشي هكذا رياض، انت ظلمتني. ما ظلمتش، قلت appel anonyme يا خو، واش بيك هدايا؟ وكاين هنا خوتنا، كي تكمل تشوف ال live تحس بلي خلاص المشكل كان برك سوء تفاهم ولا اختلاف بسيط وريقلاوه، بصح موراها خرج رياض بولوباز ب live وين فيه نوعية من التهديد l'anonyme اللي نروحو نشوفوه ثانية ونعاود نوريكم. غير ما كان يتمنيك معاه، parce que هاد الايامات راني déconnecté شويه، لقى روحو باللي شغل زعما لقى روحو باللي شغل زعما شغل فلا شغل عنده l'espace، راك شايف؟ Parce que انا كنت جابد روحي، راك فاهم؟ دوكا راني لاتيلك صاحبي، دوكا في اي لحظه live نديرها لك داخل الصالون تاع دارك، غير ما يقودش عليك. رياض رياض، ماشي كيما هذاك، راك مولات حومه رياض. يا خو راني ولاد حومه. شوف، الخطره الاولى جوزتها له، الخطره ال deuxième جوزتها له، troisième نيكو. ودعي هذه حتى تشبك. من الاخر صاحبي، يهضر بلا بلا، يهضر وش يحب هو تاع معاطيه. ماذا بينا، اسمع. راكم كيما شفتوا خوتي، même l'anonyme في الوقت هذاك تاع تسمى المده اللي كانت بين ال live الاول والثاني، كنا كنروحو زعما تدخل تيك توك ولا اي موقع يكون l'anonyme داير live وتسقسيها على رياض مثلا، يجاوبك يقول لك ما كاش مشكل، راهي الحاله bien، راهي كدا. بصح دروكا خوتي، في الوقت الحالي راني نسجل في هذا الفيديو، لو كان تروح تسقسيه راح شغل يتجنب السؤال ولا ما شغل ما راحش يهضر direct، راك معايا؟ ولا شغل يكلاشي بطريقه غير مباشره، اللي هي مباشره direct. L'essentiel خوتي، ان شاء الله نشوفوها تبقى في اطار الراب، راك معايا؟ ان شاء الله نسمعوا les clashs بين ما كلتا الجهتين كما يقولوا باللغه العربيه. خوتي، عندنا بزاف ما درنا لكم فيديو، تسمى الرحمه على والدين والديكم، دعمونا، راكم تعرفوا وراح يجي جديد خوتي، كش ما يزيد يحطوا كونوا بقوه وراح نولوا خوتي. خلونا تعليق شباب وبارك الله فيكم، ونتلاقاو فيديو جديد. السلام.